واخا نكملو ديمونستراسيون ديالنا. قلنا حنا خصنا نبينو بان ترانسبوزي ديال كيو فوا بي كيساوي ليدونتيتي لا ماتريس ديدونتيتي، يعني خصنا نبينو بان هاد لي زيليمون اللي في الدياغونال كلهم ايغال 1 وهادو اللي فوق الدياغونال ايغال 0 وهادو اللي تحت الدياغونال ايغال 0. واخا نرجعو لا ماتريس بي ديالنا. الاف 1 شنو كتساوي؟ كتساوي بي 1 فوا او 1 بلس بي 2 فوا او 2 بلس تال بي ان 1 فوا او 1. نكتبو هادشي اف 1 ايغال بي 1 فوا او 1 بلس بي 2 فوا او 2 بلس تال بي ان 1 فوا او 1. عندنا هنايا وهنايا وهنا وهنا كتبقى لينا 1 2 2 حتى ل ان. دونك نقدروا نكتبوا هادشي هو لا سوم من ال ايغال 1 حتى ل ان ديال بي ال 1 فوا او ال. ندوزو لاف 2 هي بي 1 2 فوا او 1 بلس بي 2 2 فوا او 2 بلس حتى ل بي ان 2 فوا او ان. عاوتاني هنايا عندنا 2 هنايا 2 وهنا 2 كتبقى لينا 1 2 2 ان. دونك هادشي هو لا سوم من ال ايغال 1 حتى ل ان ديال بي ال 2 فوا او ال. وغنمشيو حتى لاف ان. اف ان شنو تساوي لينا؟ لا سوم من ال ايغال 1 حتى الان. نفس القضيه نديرو بلا ما نعاود ندير نفس الحسابات. كنا هنايا عندنا بي ال ان فوا او ال. هنا ملي كانت عندنا الان لقينا هنايا ان نكتبها هنايا كاع هادي الاف ان. هنا ملي كانت عندنا اف ان لقينا البلاصتهم هنايا ان. وفي الاف 2 هنا تكون عندنا 2. دونك في الان غادي تكون هنا عندنا ان. دونك نقدروا نكتبوا quel que soit J appartient l'ensemble من A حتى N F J غادي تكون هي لا سوم من L إيكال 1 حتى ل N ديال P L J E L. هادي هي ال F J ديالنا. ندوزو عاوتاني لا ماتريس كو. نعاودو نكتبو الاف 1 ايطوال شنو كتساوي، نكتبو الاف 2 ايطوال حتى الاف ان ايطوال. واخا نكتب غير الاف 1 ايطوال هي كيو 1 فوا او 1 ايطوال بلس المهم هي هادي في هادي زائد هادي في هادي زائد هادي في هادي بلس كيو 2 فوا او 2 étoile plus داك نوصلو QN1 فوا EN étoile. دونك هادي شنو هي لا سوم. هنا درنا ال واخا نديرو هنايا ك من ك ايكال 1 حتى ل N ديال Q. هنايا كتبقى لينا 1 هنا 1 هنا 1 دونك ديال Q K1 فوا EK étoile. صافي وغادي نمشيو عاوتاني للاف ان ايطوال وغادي نلقاو هي لا سوم من ك ايكال 1 حتى ل ان ديال كيو. باش ما نضيعش الوقت حاولوا تحسبوا هادشي راسكم ديال كيو ك ان او ك ايطوال. دونك نقدروا نستنتجوا بلي كلكو سوا اي من الان حتى ل ان الاف اي ايطوال تساوي لنا لا سوم من ك ايكال 1 حتى ل ان ديال كيو ك اي فوا او ك ايطوال. ودابا غادي نشوفوا اف اي ايطوال دو اف جي شنو كتساوي. هذا هو السيمبول ديال الكرونكر. هنايا اي جي شنو كيساوي؟ هذا كيساوي 1
سي اي ايكال جي كيساوي زيرو سي اي ديفيرون دو جي. وحنا اصلا محتاجين داك الان والزيرو باش نعمرو لا ماتريس ديالنا. دونك غادي نحسبوا هادشي ونشوفوا واش كيتكتب لنا على شكل ديال هاد لي سوماسيون. الا كان كيتكتب لنا على شكل ديال هاد لي سوماسيون غيكون تحلينا المشكل. غادي فاش غادي نلقاو كيساوي ان نشوفوا اف اي اتوال دو اف جي شنو كتساوي. اف اي اتوال نعوضوها بهادشي اللي هي لا سوم من ك ايكال 1 حتى ان ديال كيو كا اي فوا او كا اتوال. والاف جي نعوضوها بهادشي اللي هي لا سوم من ال ايكال 1 حتى ان ديال بي ال جي فوا او ال. نخرج هاد لا سوم تعطيني هنايا لا سوم من ك ايكال 1 حتى ان ديال كيو كا اي فوا لا سوم من ال ايكال 1 حتى ان ديال بي ال جي او كا اتوال دو او ال. وحتى هنايا عندنا هذا هو السامبل ديال كرونكر. غيكون ايكال 1 الا كانت الكا ايكال ال وغيكون ايكال 0 الا كانت الكا ديفيرون دو ال. هاد لا سوم دابا نحاول نشرها. شنو غادي تعطينا المره الاولى الكا غنعطيوها لواحد والال غتبقى تباغيه. دونك كتجينا هنايا كيو 1 اي فوا بي 1 جي او 1 étoile de E1 plus الكا غادي تبقى لينا Q 1 I fois P de J E1 étoile de E2 plus حتى نوصلو le Q1 I PNJ E1 étoile de E1 le plus. دابا شنو غادي نعطيو للكا جوج والالا تبقى تباغيه. دونك كتجينا هنايا Q 2 I fois P 1 J E2 étoile de E1 plus Q2I fois P de J E2 étoile de E2 plus حتى كنوصلو Q2I fois P NJ E2 étoile de E1 plus صافي. غادي نمشيو حتى دابا نيشان نعطي الكا نعطيها لان والالا تبقى تباغيه. دونك غادي تجينا هنايا كيو ان اي غير لا سوم ديالنا نحاول نفككوها فوا بي ان جي او ان étoile de E1 plus Q n i fois P de J E1 étoile de E2 plus حتى غادي نوصلو Q n i P n J E1 étoile de E1. دابا نجيو نحسبو هادشي ديالنا. هنايا عندنا نجيو نشوفو هادشي شنو كيساوي. هنايا عندنا ان وهنا ان. دونك هذا يساوي ان وكيبقى لينا غير هاد برودوي. هنا عندنا ان وهنا دو. دونك هادشي راه صافي ايكالا زيرو. هادشي غيمشي. هنايا عندنا ان وهنا ان. دونك هادشي ايكالا زيرو مشى. هنايا عندنا دو وهنايا ان. دونك هادشي يمشي كامل هو زيرو. هنايا عندنا دو وهنا دو. دونك هذا كيساوي واحد. يبقى لنا غير هاد البرودوي. هنايا عندنا دو هنا ان. دونك هادشي كامل يمشي هو زيرو. هنايا ان ان زيرو ان دو. دونك صافي هادشي زيرو. هنايا هذا هو ان. دونك يبقى لينا غير هاد البرودوي. نجيو نكتبو داكشي اللي بقى لينا. يبقى لينا كيو ان اي فوا بي ان جي بلس Q2I fois P2G plus حتى كنوصلو ل QNI fois PNG. شنو كنلاحظوا هنايا عندنا 1 1 2 2 ان ان. دونك نقدروا نكتبوا هادشي ولا الصم
من ك إيكال ان حتى ان ديال كيو كي فوا بي كجي. وقلنا هادشي هذا هو الاف اتوال اي ديال اف جي. قلنا كيساوي لينا 1 سي اي ايكال 1 كيساوي 0 سي اي. هنا سي اي ايكال جي وهنا كيساوي لنا 0 سي اي ديفيرون دو جي. دونك غنبقاو نحداو مع هاد الاي ومع هاد الجي. الا كانوا هاد جوج متساويين راه هاد لا سوم غتكون هي 1. الا كانوا هادو مختلفين غادي تكون هاد لا سوم هي 0. رجعوا لديك لا ماتريس اللي كانت عندنا. شنو كنلاحظوا هنايا عندنا لا سوم ديال لي كيو 1 اي بي اي 1. دونك راه نفس لا سوم تقريبا نفسها. دابا يعني هاد لا سوم راه هي هادي. يعني نقدر نعوض بالان الا كانت عندي هاد الاي ايكال جي، يعني هادو الا كانوا متساويين نعوض بالان، الا كانوا هادو مختلفين نعوض بالزيرو. دونك كنبقى نحدي انايا مع هادي وهادي كذلك هنايا ونعمر لا ماتريس ديالي. هنايا عندي ان وهنا ان ايكال 1. دونك هادشي يكون هو 1. هنايا ان وهنا 2 ان ديفيرون دو 2. دونك هادشي هو 0. هنايا عندنا ان وهنا ان ديفيرون دو 1. دونك هادشي ايكال 0. نجيو لهنايا هنا عندنا 2 وهنا 1. دونك هنايا تكون 0 2 2. دونك هنايا 1 صافي. تكونوا فهمتوا 2 ان هنايا 0 ان 1 صافي. هنايا 0 ان 2 0 وهنا ان. دونك هنا تكون هي 1 وهذه هي لا ماتريس ديدونتيتي. دونك ها حنا بينا باللي ترانسبوزي ديال كيو فوا بي ايكال ليدونتيتي اللي هي بي موان 1 فوا بي. دونك ترانسبوزي ديال كيو كيساوي لنا بي وكندخلو هنا ترانسبوزي وهنا ترانسبوزي. سمحوا لي كيساوي لنا بي موان 1. ترانسبوزي ديال كيو كتساوي بي موان 1. هنا عندنا بي وهنا بي وندخلو هنا ترانسبوزي وهنا ترانسبوزي. شنو تعطينا بلي كيو كتساوي ترانسبوزي دو بي موان 1. وهادشي اللي حنايا مالول باغي نبينو بلي لا ماتريس دو باساج من بي اتوال ل بي بريم اتوال هي ترانسبوزي ديال بي موان 1 اللي هي الكيو. كنتمنى تكونوا فهمتوا.